اهلا ومرحبا بكم في قناتي. رجعت لكم من جديد فيديو الطبخ المغربي التقليدي، عبارة عن دجاج عفوا الحوت كواري. المكونات ديالنا: كنشدو سردين كنطحنوه، يعني كنكونوا منقينو غاسلينو منقينو، كنطحنوه، كنزيدو عليه الروز اللي كنغسلوه حتى هو كذلك، الا بغيتو ديرو ما بغيتوش كتحيدو، يعني داكشي على حسب الرغبة. كنزيدو عليه التحميره، الخرقوم، الملح، كمون، ابزار، شوية ديال الحار وشوية ديال الحامض حتى هو على حسب الرغبة، وهو البصله رقيقه، وكنخلطوا المكونات ديالنا. بغيتو تزيدوا الشحمه زيدوها، ما بغيتوش يعني كيبقى داكشي اختياري. المهم كنخلطوا المكونات ديالنا وكنشكلوهم على شكل كويرات حتى كنحطوهم في الطاجين ديالنا او الكوكوط اللي غادي نطيبوه ان شاء الله. غادي نحط لكم فيديو اخر ان شاء الله تابع لهذا، نلتقيو في فيديو اخر ان شاء الله.